بسم الله الرحمن الرحيم. شاء على لسان إيغور كوناشينكوف الناطق الرسمي لوزارة الدفاع الروسية حول تقدم العملية العسكرية على الأراضي الأوكرانية ليوم 21/9/2022 أن اللواء 28 الميكانيكي للقوات المسلحة الأوكرانية في برابادينو منطقة خيرسون بلغت خسائر الوحدة يوميا أكثر من 200 شخص و21 وحدة من المعدات العسكرية. وتم القضاء على أفراد الفرقة الرابعة من الكتيبة الثانية من هذا التشكيل بالكامل بسبب شن هجوم مضاد على حقل الألغام في منطقة بافلوفكا في دونيتسك نتيجة لأضرار النيران الكثيفة. الكتيبة الثالثة من اللواء الأول بلغت الخسائر بها أكثر من 60 شخصا بين قتيل وجريح وتدمير 4 دبابات و8 مركبات. وضرب السلاح عالي الدقة في منطقة أتيموفسك دونيتسك الكتيبة الثانية من اللواء الآلي 93 التابع للقوات المسلحة الأوكرانية، حيث قتل أكثر من 75 مسلحا ودمر 9 وحدات من المعدات العسكرية. تعرضت 8 مراكز قيادة للقوات المسلحة الأوكرانية في منطقة خاركيف والتشكيل القومي في النباط في منطقة نيكولايفكا بضربات نفذتها طائرات عملياتية وتكتيكية وطيران الجيش وقوات الصواريخ والمدفعية، بالإضافة إلى تدمير 68 وحدة مدفعية وقوى بشرية ومعدات عسكرية في المقاطعة 147. تم تدمير 12 مستودع ذخيرة وأسلحة في كامينغا منطقة خاركيف ومنطقة خيرسون. وأسقطت أنظمة الدفاع الجوي 11 طائرة بدون طيار في مناطق دونيتسك ومنطقة خيرسون. وتم تدمير 28 قذيفة من نظام الإطلاق الصاروخي هايمارس وثلاث صواريخ هارم الأمريكية المضادة للرادار في الهواء في منطقة لوغانسك وخيرسون. إجمالا منذ بدء العملية العسكرية تم تدمير ما يلي: 295 طائرة و 155 طائرة هليكوبتر و2018 طائرة بدون طيار و375 صاروخا مضادا للطائرات و5052 دبابة ومركبات قتالية مصفحة أخرى و841 نظاما لقاذفات الصواريخ المتعددة و3405 قطعة مدفعية ميدانية وهاون، بالإضافة إلى 5743 وحدة من المركبات العسكرية الخاصة. وقد واصلت المدفعية الأوكرانية قصفها لمدينة إنورغودار وإقليم محطة زاباروجي للطاقة النووية نتيجة لانفجار قذيفة أوكرانية من العيار الكبير تضرر أحد أنابيب النظام المياه التقني. شكرا على المتابعة.